السلام عليكم كاملين، كي دايرين؟ جينا وجبنا لكم الجديد معانا. غنديرو معكم واحد مادلينات صغيورين في هاد l'appareil هادي. غنديروها في هاد l'appareil ديال الضوء. ها هي، عندنا ثلاثة البيضات، عندنا كاس الحليب، جوج خمارات، حامضه محكوكه، الزبدة سنطره مذوبه في حمام مريم، عندنا 200 غرام ديال الطحين، 200 غرام، عفوا نسيت السكر، نص كاس تاع السكر. نبداو على بركة الله. غنديرو البيض، بسم الله. عندنا ثلاثة البيضات، غنديرو السنيده، غنطربهم تيضعف الحجم ديالهم. غنديرو الحامض، نحبسوها تضاعف الحجم ديالو. غنزيدو هاد الحامض اللي بقى، غنديرو الزبدة 100 غرام ذوبتها في حمام مريم. غنديرو كاس تاع الحليب، راه مغربل الطحين، وجوج خمارات عندنا. 200 غرام تاع الطحين، جوج خمارات، غنديرو شوية الخل الابيض، لا عندك الاخر ديريه، عندك هذا ديريه. جهد معلقه الخل، خلطوا. ها انت هي على هذا الشكل هاك. ها ما درناها كتسخن، حنا ندهنوها. ضروري خصنا ندهنوها بشوية الزيت ونخليوها تسخن. تنعمروهمش باش ما تفيضش. غادي نسدو عليهم ونخليهم. حنا نديرو هنا هكا، غنطلعو على هادي. ها هي تحمر، باقا ما طابتش. حنا كملنا هادو، غندخلهم الفران. هادو ها هما تيجيو محمرين من هنا بحال هكا. غنديرو شوية اللوز هنايا. اللي عندك، يا لوز يا كاوكاو. صافي، غندخلهم دابا الفران، ملي طيبوا نرجعو معاكم. ها شوفوا واش تحيد، باقا ما باقا شويه، باقا واحد شوي، طارت من هنايا واحد شويه تطيب الفوق. ها هي، هما طابو، ها هي على هذا الشكل. غندردر عليهم السكر. يبقى شويه، هذه طابت، هذه حتى هي طابت، هذه حتى هي طابت، هذه باقا شويه. قال لي لقينا باقا شويه ردوها، ماشي مشكل، ترديها تسدي عليها ثاني تطيب، ماشي مشكل. غندير عليها السكر. ايوا الله تعجبكم. بقى لنا التقديم النهائي، تخرج الاخرى من الفران ونكونوا معاكم. الكيكات الصغار بعد ما طابوا هاهما كيتحيدوا. غادي نشوف نديرهم في كويرطات ولا شي حاجه. بحال هكا صغيورين زوينين، باقا الاخرى في الفران. نديرو نرجعو معاكم الطبق النهائي، نرجعو معاكم الله يعجبكم. بحال هكا زرقتي بحال هكا عندك الوليدات. كيكات صغيورين فرديين على حساب الوليدات، قطع قطع لا ما كتحطهم لهم. حنا درنا معكم هادو، غادي الله يعجبكم. نجيو عند الحسن الظن ديالكم وتشجعوكم وبارطاجيو معانا. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.